أولا بنكون عنا القطة، بنكون انت برمجتيها من الفيديو. هلأ بس بنجيب الزائر من هوني، بعد ما تجيبيه هلأ بس مشان نبرمجه. بعد ما نجيبه لحظة نجيب هاي، ومنحط عند ضغط العلم الأخضر دائما. بنروح على الحركات، يمشي 10 خطوات، نغير شكله كمان. لحظة شوي لا مو في هاي السرعة دي، إلا يستنى البنت ويت. لحظة شوي، نقله قبل ما نخليه يمشي لازم نقله إذا بيلمس القطة. طبعا القطة لازم تكون موجودة. نسيت أجيب القطة. طيب نجيبه، نرجع على الفارة، إذا بيلمس القطة طبعا راح يختفي. من هنا يختفي هوني. بنروح بنجيب له هايد أو هاي، بنجيب كمان هاي. طبعا بنروح عند هوني بنقله طبعا إنه لازم ينتظر، نحط الوقت يلي بدنا إياه. لا ليش ما تصير؟ هلا بنروح كمان بنقله وين بدنا إياه يطلع. بدنا إياه يطلع الفار، جيبه تعال. هون بدي إياه أنا يطلع، بنروح بنحطه هون هيك. ما بدي إياه يكون دائما هون. السلام عليكم، راح نبرمج لعبة ما في أبسط منها، وراح تكون سهلة كتير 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 كتير. هلا طبعا بس بتجيبوا هذا، بنجيبه طبعا من مكتبة الكائنات، ما في شي يعني هيك من عندي. تحطوه من مكان يعني، تحطوه من مكان طيب بعد ما أجيبهم راح نبدأ ببرمجة هذا. لما نضغط على هذا هيك، نضغط عليه بالماوس هيك راح يطالع صوت، راح نقله ستارت ساوند. طبعا فيكم تجيبوا الصوت من هون يطلعوا، وفيكم تختاروا الصوت اللي بدكم اياه، وبنقله يستنى ربع ثانية ويطالع الصوت هذا شي ساعة، وبعدين يستنى ويطالع الصوت ويرد يعمل نفس الشي. أما عند الطبل لما نضغط زر السبيس هذا راح يطالع هيك الصوت، شفتوا؟ وراح يكررها هيك 3 مرات ويستنى ويرد يطالع صوت. طبعا هاي الأصوات كلها من هون. ونفس الشي الميكروفون، هذا الميكروفون ما في شي يعني لما نضغط الزر هذا فوقاني هيك شو بيعمل. بيعمل أصوات هيك. طبعا هاي البلوك بنجيبه من هون، من عند هذا اللون الأخضر بتجيبوا هاي البلوكة. طبعا بتحطوه هون وبتغيروا الألوان. طبعا نحن بنحط نكست كوست مشان يطلع له المظهر التالي مشان يطلع هذا. فيعني برمجة بسيطة ولسه نسينا هاي. هاي كيف تتغير؟ هاي دائما تستنى نص ثانية وبتغير شكلها للخلفية اللي بعدها. فاللعبة سهلة كتير يعني
ما أعتقد إنه في حاجة نصها يعني هيك اللعبة بس. وإذا في سؤال لا تنسوا تكتبوا بالتعليقات، وبس يعني حسيت الفيديو قليل. باي.